This is so we find Mr. Gay Syria. This is so we find we Mr. Gay Syria wins Mr. Gay World. Actually gets the visa first. And this is for him winning Mr. Gay World. هاي ما تعود والله حلو قلبي عملت الكلب. ليش هيك عم تمطرح خلص؟ مبسوطة؟ ايه ايه. أنا مثلي ومثليتي تخصني. بدنا نسألك عن مشاركتك معنا، إنه شو فينا نصنفها بأمانة، يعني هي شجاعة ولا يأس؟ هلا وصل اليأس لدرجة الشجاعة، هيك فيني أقول لك تنتين. First هذا الاسم، first name. Name. First name. أنا ما عندي مشكلة، أنا هاي قضيتي، بس إنه حدا يعترف بال LGBT السوريين، هاي قضيتي. Thank you.